السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الخوت، تبارك الله عليكم. جينا نهضروا على القضية اللي وقعت البارح، وداك الدري او داك الولد اللي تضرب في وجهه. حشومه والله، والله حتى حشومه. رجعنا كنشوفوا هذا الشيء هذا، والله حتى كيألم الاخوان. كيف ما غتشوفوا في هذه التصويره هذه اللي هنايا ديال الولد اللي تضرب، الصراحة والله حتى بقى فيا الخوت، وهذا الشيء ما كيستاهلش، والله ما كيستاهل. الكره كتبقى في وسط campo. حنا ما نقولوش هادشي وقع لنا مع مدن واحدة اخرى، واخا ما خصوش يوقع. هادشي وقع في المدينة ديالك، هادشي وقع ولاد المدينة مع بعضهم. والله هادشي كيألم الاخوان، هادشي والله ما خصو يوقع الخوت. والله الانسان كتشوف الوعي ما كاينش، بنادم ما واعيش. واش رجعتوا صاحبي؟ ما عرفت، هادشي هذا بزاف الخوت. نفس ولد مدينتك انت وياه، حومه مع حومه، ولات كل واحد كيشير، كل واحد كيقول انا، كل واحد راه الخوت. راه التشجيع ديال equipo، انت كتشجع equipo، التشجيع ديال equipo ماشي هو هذا، ماشي غنخرجوا ندافنوا مع بعضنا، فهمتي؟ الصراحة انا ما كنشجعش على هادشي هذا. والصراحة الكره الا كانت فيها هادشي هذا ناقص منا الخوت، كيف ما كتسمع من ناقص منا. المهم خليكم مع هاد الفيديو هذا. المهم كتوقع واحد الفتنة الخوت، الفتنة في وسط المدينة بين ابناء المدينه، فهمتي؟ هادشي صعيب الخوت. تفرجوا في الفيديو. الفيديو وعطيهم الاراء. كما شفتوا فيديو هذا ديالنا اليوم، كما شفتوا في هذا الفيديو كيفاش وقع في وسط المدينة الهلع بين الناس، والدنيا كانت عامرة، الشباب كيهرسوا في الطوموبيلات ديال الناس. والله حتى خسائر كبيرة. هذاك الشخص اللي حط الطوموبيل ديالو تما شنو الذنب ديالو؟ اولا هذاك اللي فتح محل تما شنو الذنب ديالو؟ اولا داك السيد اللي ماشي في الشارع شنو الذنب ديالو؟ باش يجيو مراهقين، هادو غير مراهقين كنسميهم. اما شحال هادي ما كانش هادشي هذا، شحال هادي في 2005 2006 2007 2008 ما كانش هادشي هذا، ما كانش الانسان كيخرج وكيضرب بنادم وكيتضربوا وكيدفنوا ولاد المدينة مع بعضهم. كان كيوقعوا مشاكل بعض المرات ومشاكل بسيطة وكتحل، ولكن هادشي هذا اللي ولينا كنشوفو حاليا صعيب بزاف. المهم الخوت ما تنساش partager هاد الفيديو، والصراحة هادشي لا يبشر بالخير. المهم ما تنساش partager، دير واحد like، تابعني الا باقي ما تابعتينيش. تهلاو في راسكم.